حال المهدي المنتظر قبل ليلة إصلاحه، كما ورد عند محيي الدين ابن عربي، وانقلابه من شاب مغمور لا يؤبه له إلى رجل يصلح الله به العالم. ذلك الشاب الغريب في زوايا الأرض المهملة، حيث لا تلتفت الأنظار، يعيش شاب لا يعرف، لا يحمل على كتفيه هالة الملوك، ولا يظهر عليه نور النبوة، يمشي بين الناس وهو منهم وليس منهم، وهو معهم وليس معهم، كما قال ابن عربي: سقيم في بئر عميق، وحيد بلا رفيق، لا تشي ملامحه سوى بالغربة والقهر والغموض والعمق. هو عميق كما قال ابن عربي، ولا تفضح هيئته ما أودع الله فيه من سر. هو رجل من الناس، بل أقلهم شأنا في أعينهم، وأكثرهم خمولا في ذكرهم. فقير، لا يملك من الدنيا شيئا، مطحون بالابتلاءات، منبوذ في أطراف الزحام، يمشي ولا يلتفت إليه، يتكلم ولا ينصت له، يظلم فيسكت ويهان فيحتسب، لكن غضبته عنيفة وأمه شريفة. إنه كما وصفه الشيخ الأكبر محيي الدين ابن عربي: مستور، لا يعرف ولا يعلم بنفسه، ولا أحد يعلم به، وله سر عند الله لا يطلع عليه ملك مقرب ولا نبي مرسل. ليس زاهدا ظاهر الزهد، ولا عابدا تشهد له الجباه، بل تكسوه بشرية مرهقة، وفيه تضاد عجيب، وهم ثقيل لا يعرف سببه، يعاني من شيء داخله لا يستطيع أن يعبر عنه، شعور بالغربة العميقة حتى في أهله، وحنين لمكان لا يعرفه، وانجذاب إلى الله لا يعرف سببه. هذا الشاب ليس كبقية الناس، لكنه لا يدري، قلبه معلق بالله وإن تاه بصره عنه، وفي صدره هم لا يفسره علم النفس ولا تقرأه الفراسة. قد يعمل في مهن بسيطة، يطرد ويهان، يرى الناس حوله تتقدم وتزدهر، وهو في مكانه كأنما الزمان لا يعنيه، يحس بالاختناق من واقع لا يشبهه، وينفر من دنيا لا يرى فيها المعنى. وعند الشيخ ابن عربي قائلا: يؤتى به وهو كاره، ويبايع بين الركن والمقام، وهو لا يعلم ما خبأه الله له حتى تأتيه نفحة الإصلاح. فليلة الإصلاح ليست ترقية عادية، إنها انقلاب كوني داخلي، زلزلة روحية، إشراق باطني يحدث في لحظة، فيتحول فيها قلبه إلى مرآة تصفو، وعقله إلى أداة تفهم، وجسده إلى أمانة يحكم بها ميزان العالم. تلك الليلة التي لا يعلم تاريخها هي فيض إلهي، عطية ربانية لا يتدرج إليها، بل تهطل عليه كما ينهمر المطر على أرض عطشة، فيقوم وقد نفخ في روحه من سر الإمامة، فيرى بعين غير التي كانت، ويسمع بسمع لم يكن له، ويشعر بثقل الأمانة على قلبه، كأنما سكب فيه العالم كله. لم يكن طالبا لها، بل كان يهرب منها، يؤتى به وهو كاره، لا يريد أن يكون في المقدمة ولا يسعى ليكون قائدا، لكن الله يعلم ما في صدره، وينزل عليه سلطان الحقيقة، فيكون المهدي كما اسمه، مهدى لا هاديا، يقوده الله ثم يقود الناس. ابن عربي يصفه بأنه شاب خفي، لو مررت به لا تراه، ولو خالطته لا تشعر به، ولو جالسته لا تعلم قدره، لا ينفرد في زاوية ولا يطلب الرئاسة، لكنه يحمل في صدره قلب ولي مجذوب، يحمل حقيقة تسحق الجبال الرواسي من ثقلها، وتسحق أي شيء لو تجلت عليه هذه الحقيقة التي يحملها
ولطفا به حتى هو أخفاه الله حتى عن نفسه، حتى يشتد عوده ويمر من فترة صقل الابتلاءات العظيمة، وفي نفسه همة ولي ينتظر ساعة الانقلاب لا يدري متى. في لحظة واحدة يتبدل حاله ويؤذن له بالكشف، فيرى الأمور على حقيقتها، فيفهم ما لم يفهمه أحد، ويشرح ما استعصى على العقول، ويحكم بالعدل حيث عجزت الأمم. لم يتعلم السياسة ولا ارتقى سلالم السلطة، لكنه يعطى مفتاح الفهم كما وصفه ابن عربي، وهو نور من الله يفهم به دقائق النفوس وخفايا التاريخ وأسرار الشريعة وقوانين الملك. هو رجل يصلح الله به العالم، لأنه صلح في نفسه أولاً. تكسرت نفسه بين يدي الله سنين طويلة، انكسر فيها الجاه وسحق فيها الكبر وماتت فيها الأنا. فعندما حمل الراية لم يكن يطلب مجداً بل حقاً، ولم يكن يريد قيادة بل نجاة للناس. تأمل حال هذا الرجل قبل إصلاحه، فقد كان الناس يرونه بلا قيمة، وربما هو نفسه لم يفهم قيمته، لكن الله كان يرقبه. كما قال ابن عربي: عناية الله تكتنفه وهو لا يدري. هذا هو المهدي، ليس خارقا في هيئته ولا مشهورا قبل ظهوره، لكنه كنز دفن في قلب رجل. والناس تبحث عن المهدي في القصور أو في الكتب، لكنه كان في الهامش، في الزوايا المنسية، في الحكايات التي لا تروى. فإذا أذن الله انقلب العالم، وخرج الرجل الذي لا يؤبه له ليقود البشرية نحو الفجر، الولي الختم، رجل على حافة السر. لم يكن المهدي المنتظر مجرد قائد سياسي ولا زعيما مصلحا، بل هو عند الكمل من أهل الله كابن عربي ختم الولاية المحمدية، آخر أوعية النور الذي يطوي الله به صفحة الأسرار، كما ختمت النبوة بمحمد صلى الله عليه. يختم به عهد الأولياء. في كتبه، خصوصا الفتوحات المكية وعنقاء مغرب في معرفة ختم الأولياء وشمس المغرب، يصف ابن عربي هذا السيد الشاب الغريب بكلمات مشفرة لا تكاد تفهم إلا لمن ألقي في قلبه نور. يقول: هو غريب في حضوره، لا يشبه من سبقه ولا يتكرر بعده، يجمع في قلبه كل طرق الأولياء ولا يسلك واحدة منها، أي إنه ليس تابعا لطريقة، بل هو الطريق بعينه، مرآة الكمال الإنساني الذي تتقاطع فيه جميع الأنوار الروحية، ليصير جسرا بين الظاهر والباطن، بين الشريعة والحقيقة. العارفون حاولوا فهمه، لكنهم اصطدموا بسره، إذ إنه كما قال الشيخ الأكبر: لا يدرك بالدرس ولا بالبحث، بل هو من أمر الله لا يمسك سره إلا من خلق له. فكل ولي لله يحمل نورا، أما هذا فيحمل ختم النور، كأنما هو الحلقة الأخيرة في سلسلة القدر. وهنا تتجلى عظمة إصلاحه في ليلة، لأنه حين يصلح يفتح له الباب المغلق منذ آدم. ليس هو خاتما للزمن فحسب، بل حاملا لكلمة الأخيرة من سر الولاية، تلك التي لم تكشف حتى لأكابر الأولياء. ابن عربي يتحدث عنه بإجلال عظيم، لكنه لا يبالغ، بل يحاول أن يقترب من طبيعته بحذر. يقول: بما معناه وما فهمناه من كلامه أنه هو رجل لا يرى وإن رآه الناس، ورجل لا يفهم وإن تحدث بلغاتهم، يعيش بين الناس لكنه غريب فيهم، لا يجد مأوى في الأفكار ولا في الطوائف ولا في العادات، يعيش على هامش الزمان، كما لو أن وجوده إشارة إلى النهاية لا إلى الاستمرار.
يقال عنه إنه حفظ في قلب المحن كما يحفظ اللؤلؤ في الصدف. فالمهدي لا يربى في قصور، بل في أتون الألم، في بوتقة الفقد، حيث لا يبقى معه إلا الله. وحين يختلي به يبدأ التكوين، وتتشكل النفس التي ستحمل على عرش الحق. أقول الشيخ محي الدين ما معناه أنه هو فرد الزمان ووتر الوجود، وخلافة الله في أرضه على التحقيق لا على المجاز. فهو ليس مجرد ملك عادل، بل هو عين العدل، ليس مصلحا للسياسة بل مصلحا للوجود، يعيد توازن القوى لا بالحديد بل بالحق. ولأنه الولي الختم، فإن ما يعطى له لا يعطى لأحد من بعده، وما يكشف له لا يفتح لسواه. ينادى في قلبه، ويصحو الغلام من النيام، ويرى غده في الأحلام، كما قال ابن عربي: وقد صار جبلا لا تهزه رياح، وكوكبا يضيء في ظلمات الفتنة. حاول الأولياء من قبله أن يرسموا له خريطة، لكنهم كلما اقتربوا منه تبخر في الرؤية، لأنه ببساطة أخفى من السر وأوضح من النور، لكنه لا يدرك إلا لمن فتح الله عليه. يقول ابن عربي: ويترك الإلف والوطن والقطن، ويفارق الأهل والولد، ويستوحش في سيره من كل أحد، حتى إذا وصل الميقات خرج من رق الأوقات، وتجرد من مخيطه، وخرج من تركيبه إلى بسيطه. لا تنسوا أحبابنا الكرام الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنأتيكم بالمزيد. والسلام عليكم ورحمة الله.